نهاية مأساوية لصيدلانية الشرقية الحامل قبل وفاتها بكورونا. نصيحة من الدكتور حسام موافي لمن حرم من الإنجاب: العيال هدية مش رزق. لو عندك بيعهم. البحث عن شيلن وبريزة من عصر الملك فاروق ب50,000 جنيه. مشروع قانون جديد لتقنين أوضاع التوك توك. لأول مرة في جمهورية مصر العربية قرض بفايدة 5%، والقرض ده بيبدأ من 250,000 جنيه حتى 6 مليون جنيه. فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. نهاية مأساوية لصيدلانية الشرقية الحامل قبل وفاتها بكورونا. توفيت في الساعات الماضية الطبيبة إسراء سامي محمد أبو المعاطي، طبيبة صيدلانية بعيادة الجلدية والجذام بمستشفى الأحرار التعليمي، ابنة قرية زور الليل التابعة لمركز أولاد صقر محافظة الشرقية، متأثرة بإصابتها بفيروس كورونا المستجد بعد فترة علاج قصيرة. وأعلنت أسرة الطبيبة الصيدلانية نبأ وفاتها، وطلبت من أصدقائها وأحبائها الدعاء لها بالرحمة والمغفرة. وذكرت الأسرة أن حالة الطبيبة التي كانت في مرحلة الحمل تدهورت في الساعات الماضية بالمستشفى وخضعت للعلاج المكثف طوال هذه الفترة. وقالت مصادر طبية بمديرية الصحة بالشرقية أن الطبيبة جرى وضعها على جهاز التنفس الصناعي بالعناية المركزة، إلا أن الفيروس تمكن منها وتسبب في وفاتها هي وجنينها. ونشرت الفقيدة قبل وفاتها بساعات تدوين عبر صفحتها على الفيسبوك قالت فيها: أنا بموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. كما تداول أصدقاء الفقيدة أيضا عدة رسائل لها تتحدث بها عن معاناتها مع المسؤولين أثناء فترة الحمل، وطلب أجازة استثنائية لها طبقا لقرار وزارة الصحة في هذا الشأن. وتفاعل المئات من أصدقاء الطبيبة على منشورها، وزاد التفاعل في الساعات الماضية بعد إعلان نبأ وفاتها في الوقت الذي أعلنت فيه الأسرة تلقي العزاء عن بعد نظرا للظروف الجارية. يذكر أن الدكتورة إسراء سامي أول ضحية لفيروس كورونا بين الصيادلة في الشرقية في الموجة الحالية. ونعى الدكتور هشام شوقي مسعود وكيل وزارة الصحة بالشرقية وجميع العاملين بعيادة الجلدية والجذام الدكتورة إسراء سامي الصيدلانية بعيادة الجلدية والجذام والتي وفتها المنية، سائلين المولى عز وجل أن يتغمد الفقيدة بواسع رحمته ويسكنها فسيح جناته. وكانت سادت حالة من الحزن الأوساط الطبية بمحافظة الشرقية الشهر الماضي إثر وفاة 4 أطباء شباب بشكل مفاجئ خلال يومين. وأصدرت مديرية الصحة بيانا أكدت فيه عدم وجود شبهة جنائية وراء الوفيات التي كانت طبيعية. نصيحة من الدكتور حسام موافي لمن حرم من الإنجاب: العيال هدية مش رزق. قبل ما أبدأ في تفاصيل الفيديو، اسمع الفيديو للآخر هتستفيد حاجات كتير. وجه الدكتور حسام موافي أستاذ طب الحالات الحرجة بقصر العيني رسالة إلى كل سيدة حرمت من الإنجاب قائلا: العيال هدية مش رزق. وأضاف موافي خلال تقديم برنامج رب زدني علما المذاع على قناة صدى البلد أن نسبة العقم تصل إلى 20%، وهو رقم مرتفع للغاية، متابعا أنه رغم سهولة عملية الإخصاب المجهري لكن من الممكن ألا تنجح تلك العملية. وأشار الدكتور حسام موافي إلى أن الله سبحانه وتعالى عندما تحدث عن المال قال: يرزق من يشاء، وعندما تحدث عن الأطفال قال: يهب لمن يشاء، وبذلك فالأطفال هدية من الله سبحانه وتعالى وليسوا رزقا. وحكى الدكتور حسام موافي عن مقابلته لمريض استمر 17 عاما يحاول العلاج من أجل الإنجاب، وسافر إلى سويسرا وأمريكا والسعودية للعلاج، وأنجبت زوجته في النهاية طفل، لكنه يعاني من مشاكل عقلية وعمره الآن 16 سنة، ولا يمكن السيطرة على أفعاله كونه غير مدرك لما يقوم به، حتى قال والده: يا ريتني ما خلفته. وكشف أستاذ طب الحالات الحرجة بقصر العيني عن وجود أخطاء داخل مراكز الإنجاب، فيجب أن يطلق عليها علاج العقر وليس علاج العقم، لأن مسمى علاج العقم تحدي لله سبحانه وتعالى، إذ قال: ويجعل من يشاء عقيما. واستطرد الدكتور حسام موافي أن الإخصاب المجهري ليس حراما، لكنه علاج ضمن عوامل الأخذ بالأسباب، مع التمسك بتجربة الإخصاب المجهري أكثر من مرة. لو عندك بيعهم. البحث عن شيلن وبريزة من عصر الملك فاروق ب50,000 جنيه.
ما بين حالة الورقة والرقم التسلسلي ووقت الإصدار تتعدد العوامل التي يتحدد على أساسها سعر العملات القديمة المختلفة الباحث عنه الكثير من هواة جمع الأموال التي قد يصل سعرها لآلاف وملايين الجنيهات. ووسط العديد من العملات القديمة التي يبحث عنها الهواة وتجار العملة هناك عملتي الشيلن 5 قروش والبريزة 10 قروش الخاصة بالدولة المصرية، والتي تم إصدارهما في عام 1940 بمعهد الملك فاروق الأول قبل قيام ثورة يوليو. محمد حربي تاجر وهاوي عملات أوضح أن عملتي الشيلن والبريزة تم طباعتهما بكميات قليلة في نهاية عهد الملك فاروق، مما يجعل قيمتهم المالية عالية، حيث تصل عملة ال5 قروش إلى 5000 جنيه، بينما يصل سعر ال10 قروش إلى 10000 جنيه. ومدون على البريزة والشيلن الدولة المصرية أوراق عملة رسمية بقيمة 5 قروش صادرة بمقتضى القانون رقم 50 لسنة 1940. الناس ما يحصلش عندها لبس، لأن في شيلن وبريزة شبه دول بالظبط، بس مكتوب عليهم جمهورية مصر العربية مش الدولة المصرية. ولفت حربي إلى أن العملة في حالة كونها جديدة فقط يمكن أن يصل سعرها إلى 15,000 جنيه، ومن الممكن أن يصل سعر تلك العملة القديمة إلى 50,000 جنيه في حال توفر بعض الشروط، وهي كانت الورقة بحالة جيدة ووجود الرقم التسلسلي على الورقة بعدد واحد، سواء 1 أو 5 أو 6 وهكذا. وتابع حربي: العملة دي في منها أنا مرة بعتها من 10 سنين لواحد ب200 جنيه، وأنا ما كنتش فاهم إن قيمتها أصلا وقتها كان 5000 جنيه. مشروع قانون جديد لتقنين أوضاع التوك توك. أعلن عبد الفتاح يحيى أمين سر لجنة القوى العاملة بمجلس النواب تقديم مشروع قانون جديد لتقنين أوضاع التوك توك للمستشار حنفي جبالي رئيس مجلس النواب. وقال يحيى في تصريح خاص أن التوك توك أصبح خارج نطاق السيطرة باختراقه المتكرر لقواعد السير كالسير عكس الاتجاه، وتسبب في عزوف الطلاب عن الذهاب للمدارس فاتجهوا إليه، وأصبح من وسائل تدمير المراهقين في مصر لما يمارسه معظم سائقيه من تدهور أخلاقي وسلوكي، لا سيما تعاطيهم للمخدرات. وأوضح عضو مجلس النواب أن المشروع الجديد يهدف لتقنين أوضاع التوك توك من خلال إلزام أصحاب التكاتك بالسير بالكرة والنجوع فقط بعيدا عن الطرق العامة، بالإضافة إلى ترخيصه وسن قانوني وملف خاص بأصحابه وكشف طبي لاكتشاف تعاطي المخدرات وعدم حصوله على رخصة. وتابع النائب حديثه: مش عايزين نقطع عيش حد، لكن يجب تقنين أوضاع التوك توك للحفاظ على سلامة الشعب المصري. وأكد النائب أنه حال بدء دور الانعقاد المقبل سوف يقوم بتقديم مشروع القانون لمناقشته وعرضه على الجلسة العامة للموافقة النهائية عليه للقضاء على جرائم الاغتصاب والسرقة وتعاطي المخدرات والحفاظ على أمن وسلامة المواطن والشارع والشكل الحضاري لمصر. لأول مرة في جمهورية مصر العربية قرض بفايدة 5%، والقرض ده بيبدأ من 250,000 جنيه حتى 6 مليون جنيه. تكثف الدولة جهودها لتقديم المساعدات للشباب من الجنسين ذكور وإناث، وذلك بتسهيل كافة الأمور لإنشاء مشاريعهم تحت بند مشروعي مشروعك ضمن مبادرة تمويل المشروعات الصغيرة طبقا لمبادرة البنك المركزي المصري بفائدة 5%. ويشترك في المبادرة بنك مصر حيث يساهم في مساندة المشروعات القائمة على التطوير والتوسع والإحلال والتجديد من خلال تمويل مشروعات توفر فرص عمل دائمة تعمل على زيادة الإنتاج والدخل. وتسعى المبادرة أيضا إلى تمويل كافة أنواع المنشآت الفردية وشركات الأشخاص في كافة الأنشطة سواء كانت صناعية أو تجارية أو خدمية أو مهن حرة، وكذلك الأنشطة الطبية والعيادات. هننشر لحضراتكم تفاصيل قرض الفايدة 5% طبقا للشروط اللي نشرها بنك مصر من خلال منشور رسمي على النحو التالي: بتبدأ قيمة القرض من 250,000 جنيه حتى 6 مليون جنيه. تتراوح مدة سداد القرض من سنة وحتى 7 سنوات، متضمنا فترة السماح طبقا لطبيعة المشروع. تحديد فائدة بنسبة 5% للأنشطة الصناعية والخدمية والمهن الحرة. سعر عائد تنافسي للأنشطة التجارية. بالنسبة لحديث التأسيس الأنشطة الجديدة يكون رأس المال المدفوع طبقا للسجل التجاري كالتالي: من 50,000 وحتى أقل من 5 مليون جنيه للمشروعات الصناعية، من 50,000 حتى أقل من 3 مليون جنيه للمشروعات غير الصناعية. نسب تمويل المشروع بالقرض: تصل نسبة التمويل ل 80% بالنسبة للآلات والمعدات،
تصل نسبة التمويل إلى 80% بالنسبة للسيارات، وتصل نسبة التمويل إلى 100% بالنسبة لرأس المال العامل. المستندات المطلوبة للحصول على هذا التمويل أو هذا القرض: وضع بنك مصر المستندات المطلوبة للمشاريع حديثة التأسيس على النحو التالي: صورة مستند ملكية مقر المشروع أو عقد الإيجار، مستخرج حديث من السجل التجاري، وصورة البطاقة الضريبية والموقف التأميني، صورة رخصة مزاولة النشاط، وصورة عقد تأسيس الشركة وتعديلاته.